السلام عليكم من جديد متابعين قناة عقار ماروك. الناس اللي باغيين الشقق بدون ربا، صفر تسبيق وبالتقسيط وبالمصارفة وداك الشيء. مهم اليوم جبنا لكم فيديو رائع وقطعة ارضيين اللي رخاصين، المهم شي حاجة اللي زوينة تحت الطلب ديال بزاف ديال الناس. ولكن واحد النقطة، سمعوا واحد النقطة، ضروري خاصك تفرج في فيديو من الاول حتى الاخير، حيت فيه معلومات اللي ضروري خاصك تسمعها. يعني ماشي تزرب دغيا تعيط للشركة وتقول شي حاجة وما تلقاش داكشي اللي بغيتي. خاصك ضروري تسمع الفيديو باش نوضحوا لكم جميع التفاصيل والنقاط. الا ما عندكش الوقت خلي فيديو حتى من بعد وتفرج فيه باش يكون عندك الوقت تفرج فيه كامل باش نوضحوا لكم جميع المعلومات والتفاصيل. متابعين ديالنا الاعزاء، وكنشكركم بزاف على التشجيع ديالكم لهذه القناة ديال عقار ماروك اللي كتجيب لكم شقق في جميع مدن المغرب، يعني في مختلف مدن المغرب. المهم متابعين ديالنا، على بركة الله كما شفتوا في الصورة والوصف، معنا عقارات ابتداء من 13 مليون، ماشي 13 مليون يعني غير 12 مليون و8000 درهم. موقع زوين، شي حاجة تحت الطلب ديال الناس اللي باغيين عقارات رخاصين، فراكم في مكان الصحيح. غنبداو على بركة الله نحضروا لكم بعض قطع ارضية اللي الثمن ديالهم رخيص، 12 مليون و8000 درهم، وقرابين للبحر. الناس اللي باغيين الطبيعة، كاين بزاف ديال المتابعين كيبغيو عقارات يكونوا رخاصين ويكونوا قرابين للبحر والطبيعة وداك الشيء، وهذا الشيء اللي جبنا لكم بالضبط في هذا الفيديو هذا. غنبداو بالعقار الاول، غنبداو بقطعه ارضيين وعاد غادي ندوزو للشقق ونوضحوا لكم جميع التفاصيل. غير تبعوا معنا نقطة نقطة، حيت كل معلومة مربوطة بمعلومة اخرى. مهم هادو قطعات ارضيين، المساحة ما بين 80 متر حتى 320 متر، شي حاجة اللي زوينة. الناس اللي باغين يديروا فيلات او منازل مستقلة او حتى قطعات تجاريين، يعني مساحات خضراء، مرافق عموميه، ساحات عموميه، كل شيء كيتباع، كل شيء كاين هنايا قريب. وها شوية جوجل مابس باش تاخذوا الفكرة اكثر حول هذا القطاع اللي جبنا لكم، اللي الثمن ديالهم كيبدا من 12 مليون و8000 درهم. بالنسبة للقطاع راه محفظين، بقع R+2. بالنسبة للمكان راه كيتواجدوا قرب البحر، موقع اغلو تيزنيت. انا غنخلي لكم في صندوق الوصف الموقع ديالهم، الصفحة ديالهم ديال الفيسبوك، فيه جميع الارقام ديال الشركات ديالهم باش تقدروا تواصلوا معهم وتعرفوا جميع المعلومات. مهم متابعين ديالنا، سالينا من هذه الشركة، ندوزوا العقار الثاني. متابعين العزاز، مازال معكم في هذا الفيديو هذا، ودابا غنهضر على داك الشيء اللي شفتو في الصورة الفوق، يعني شقق بلا ربا، صفر تسبيق، شي حاجة اللي زوينة وحسب الطلب ديال الناس. المهم متابعين ديالنا، خاصكم ضروري تسمعوا المعلومات، يعني قبل ما تزربوا على شي حاجة تسمعوا المعلومات وتاخذوا فكرة عامة. بالنسبة للشقق كما قلنا لكم ديال المقاول، موقع زوين وشقق ما شاء الله، يعني حسن من هادوك ديال الشقق اقتصاديين، والثمن ديالهم الثمن مناسب، كاين 25 مليون، كاين 28 مليون. وبالنسبة للمصارفه كل شهر كاين من 1000 درهم، 1500 درهم، 2000 درهم، شي حاجة اللي ما شاء الله. والمساحات كيختلفوا، كاين 80 متر، كاين كتار، كاين قل، المهم على حساب الناس فين باغيين يعني الشقق ديالهم. غير واحد النقطة اللي بغيت نذكرها لكم قبل ما ندخلوا في التفاصيل كاملين نتعمقوا في هذا الشيء هذا، خاصكم اي حاجة كنجيبها لكم ديما كنبه في فيديوهات ديالي، بنادم يتعامل قانونيا، لا بالنسبة اللي كيشري ولا اللي كيبيع. بالنسبة للعقارات اللي كيجيب ديال مواليهم، يعني ماشي ديال الشركة. اما في خصوص ديال الشركات، اكيد جميع الشركات تعاملوا قانونيا، يعني قبل ما تسبقوا شي ريال ديالكم، شي صرف او شي معلومات حساب بنكي ولا شي حاجة، ضروري هاد الشيء خاصكم تردوا ليه البال. فانا راه كنجيب لكم اعلانات فقط. ودابا كما قلت لكم متابعين ديالنا، دائما كما كنقول لكم في فيديوهات، بنادم يتعامل قانونيا. بالنسبة لهاد الشقق هادو، يعني الشقق يعني بحال نحسبوهم الحظ، ولكن راه اغلبية راه كيتصدقوا ليهم، يعني كيتكتب ليهم هاد الشيء هذا. يعني علاش؟ حيت انا في صندوق الوصف غادي نخلي لكم موقع ديال ايموسيت، غيدخلكم لواحد الموقع اللي غتدخلوا فيه وتعمروا الاستمارة. يعني اسم والنسب. المهم اعطيهم معلومات شخصية، ماشي معلومات حساب بنكي او لا داك الشيء، يعني شي حاجة اخرى. عطيو غير المعلومات ديالكم وصافي، يعني معلومات الاسم والرقم وداك الشيء، يعني فين غيتواصلوا معكم وصافي. تعمروا الاستمارة وتستناو. وراه كما كيقولوا راه الناس اللي مزوجين عندهم بزاف الحظ في هاد العقارات هادو، يستافدوا من هاد السكن الاجتماعي. مهم كما قلنا لكم غير بنادم يتعامل قانونيا حتى تشوفوا projet وتشوفوا كلشي. المهم الشقق راه كيعاودوا عليهم مزيانين، شي حاجة اللي زوينة. كما قلنا لكم اثمنه، كاين 25 مليون، كاين 28، المهم عندهم مختلف. المهم بنادم يدير الحظ، يدير السبب وصافي، يحط المعلومات ديالو ويستنى. راه كاينين بزاف الناس اللي كيستافدوا من هاد الشقق هادو. كما قلنا لكم اثمنه راه عندهم، مهم كاين من 100 شهر حتى ل 150 شهر ديال التقسيط ديال المصارفه ديال هاد الشقق هادو. يعني كما قلنا لكم، والثمن اللي رخيص، الثمن ديال الكرا 1000 درهم، 1500 درهم، 2000 درهم، راه كيوصل حتى ل 3000 درهم الكرا. يعني هما عندهم حتى 2000 درهم، يعني شي حاجة اللي زوينة باش دير الشقة ديالك بهذا الثمن هذا. فانا كما كنقول لكم في القناة راه كنجيب لكم اعلانات فقط، وانتم في ارض الواقع بنادم يتعامل قانونيا في هذا الشيء ديال العقار. المهم انا اكتشفت هذه الشركة هذه وسمعت عليها باللي كيديروا هاد الشقق هادو، وقلت علاش ما نبارطاجيهاش معكم. كما كتشوفوا في القناة ديالي راه ما كنجيبش فيديوهات دائما، يعني نجيب لكم عقارات يعني بدون ربا بدون تسبيق داك الشيء، انا ما كنديرش داك الشيء حتى كنتاكد من شي معلومات هكا عاد كنجيبها لكم. ولكن المتابعين ديالنا باش تكونوا واضحين في هاد النقطة هادو اللي كنوضح لكم، راه عقار الاول شركة بوحدها، وهاد الشركة هذه الشركة الثانية. بالنسبة للمدينة راه جاو في سيدي معروف، في سيدي معروف مدينة الدار البيضاء. هذا هو الموقع ديال هاد الشركة هذه كازابلانكا باش نكونوا واضحين. والعقار الاول راه ديال الشقق اللي قلنا ديال 13 مليون، عفوا 13 مليون، يعني 12 مليون و8000 درهم. هادوك كاينين في اكلو تيزنيت، هادوك قطعات ارضيين، قلنا المساحة من 80 متر حتى 320 متر. بالنسبة لهذا ال projet هذا ديال الشقق اللي قلنا لكم ديال الشقق 25 مليون، مصارفه ديال 1000 درهم، فهما راه كيتواجدوا في مدينة الدار البيضاء. مهم كلشي. بالنسبة باش نوضح لكم واحد النقطة، بالنسبة لل projet الاول اللي هضرت عليه هاد القطعات راه غتلقاو تماك الفوق هو الاول، تكليكيو عليه يدخلكم للصفحه ديالهم. بالنسبة لهاد الشركة هذه فين غتعمروا الاستمارة، غتكون هي الثانية وتعمروا الاستمارة. واللي بغى في اي مدينة شي عقار يخليها لي في commentaire، انا راه كنراجع جميع كومونتيرات اللي كتخليو ليا، وكنشكركم بزاف على التحفيزات، ونتمنى لكم ان شاء الله اللي بغى شي حاجة الله يحققها ليه والله يجيبها ليه ان شاء الله. هادشي اللي تمنيت معكم، حتى نتوما ما تنساوش تشجعوني كما كتبغيو راسكم. يبغي لخوكم من المغرب، كنجيب عقارات في مختلف مدن المغرب، كنجيب شقق، اراضي، منازل، كل شيء. مهم تحت الطلب، اللي بغى شي حاجة يخليها لي في commentaire. ما تنساوش تخلينا شي commentaire زوين وشي like، ونتمنوا لكم الخير ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله.